8 اكياس. نبدا باول كيس معانا، يلا بينا بسم الله. ايه دي؟ حد يعرف بتاع دي ايه؟ ايه اللعبه دي؟ دي تقريبا السوسته. الله، حلوه اللعبه دي، انا بحبها جدا. انا بحب البتاعه دي جدا يا جماعه. دي اول هديه معانا. يلا بينا نخشوا على تاني هديه. ماشي يا جماعه، في حاجات مسليه وحاجات حلوه ده كده. انا بحس ان يعني في امل ان احنا نكسب اي حاجه. عندي طعمه كده بسم الله. طعمه حلو جدا، طعم الجبنه فيه واضح. يلا بينا نروح على الكيس التاني. الكيس التاني معانا. يلا بينا نشوف ايه. هو ده باين ان هو اتقل سيكه كده وفي حاجه كبيره. بسم الله. عروسه، ايه ده؟ دي حلوه جدا للبنات